تحليل السوق ممكن يكون معقد جدا، لكن فلسفة وايكوف بتعتبر واحدة من النظريات اللي ساعدت متداولين كتير في فهم ديناميكية السوق. وايكوف كان شايف إن اللي بيحرك السوق بشكل كبير هي تصرفات كبار المستثمرين، أو زي ما سماهم سمارت ماني، وإننا لما بنراقب حركة السعر وحجم التداول بنقدر نستنتج إيه اللي بيخطط له صناع السوق. كمان وايكوف كان شايف إن السوق بيمر بدورات متكررة من التجميع والتصريف، وإن فهم الدورات دي ممكن يساعد المتداولين في تحديد نقاط الدخول والخروج. ومن هنا بدأ وايكوف ببناء فلسفته المميزة. خلونا نبدأ بمفهوم بسيط لكنه عميق جدا في فلسفة وايكوف، وهو السوق بيمر بدورات متكررة، أو زي ما احنا بنقول التاريخ بيكرر نفسه. تخيل إن الحركة السعرية للسوق ما هي إلا سلسلة من مراحل متتالية، زي مرحلة التجميع أو إعادة التجميع، ومرحلة التصريف أو إعادة التصريف. المتداول الشاطر هو اللي بيقدر يفهم المرحلة اللي السوق فيها دلوقتي، ويعرف يستخدمها لتحديد أفضل نقاط الدخول والخروج اللي بيعتمد عليها صناع السوق. تعالوا ناخد مثال على نقاط الدخول المثالية في مرحلة التجميع. وايكوف بيقول إن خلال مرحلة التجميع السعر بيهبط لحد ما يوصل لبعض المناطق الحساسة، زي لما السعر بيكسر مستوى الدعم الثاني في اختراق كاذب واللي بنسميه سبرينج، أو لما بيعمل اختبار ثانوي لمستوى الدعم الأول واللي بنسميه secondary test، أو لما السعر يبدأ يكسر مستوى المقاومة المعروف بيه AR أو jump above creek. أما مرحلة الصعود فهنا بنلاقي فرص مثالية للدخول. واحدة من الفرص دي هي التراجع الأولي اللي بنسميه PU، أو تجاوز إشارة القوة المعروفة ب SOS، وأيضا مناطق إعادة التجميع Reaccumulation اللي بتكون بمثابة استراحة مؤقتة داخل الاتجاه الصاعد. على الجانب الآخر، لما السوق بيعكس اتجاهه ويدخل في مرحلة التصريف، هنا وايكوف بيحدد نقاط دخول مثالية، زي الاختراق الكاذب لمستوى المقاومة الثاني المعروف ب UTAD، أو لو حصل اختراق كاذب لمستوى المقاومة الأول واللي بنسميه secondary test، أو بعد ال LB SY، بالإضافة إلى تجاوز إشارة الضعف المعروفة ب SOW، وأخيرا مناطق إعادة التصريف Free Distribution اللي بتكون ضمن الاتجاه الهابط. فلسفة وايكوف مش بس عبارة عن نقاط دخول وخروج، دي طريقة مختلفة لفهم السوق. لما تقرر تدخل صفقة وفقا لرؤية وايكوف، انت بتحاول تقرأ عقل السوق بدل ما تمشي عكس اتجاهه. عالم الأسواق كبير ومعقد، لكن لو اتبعت نظرية وايكوف ممكن تكتشف أسرار مش بتظهر في الشرطات العادية. وجهة النظر دي مش مجرد طريقة للتحليل، دي فلسفة كاملة لفهم النفسية اللي بتحرك الأصول وكل حاجة بتتداول. سألت نفسك قبل كده ليه المستثمرين الكبار دايما بيكسبوا بينما كتير من صغار المتداولين بيلاقوا نفسهم ضد التيار؟ الحقيقة إن الأسواق المالية مش بس أرقام ورسوم بيانية، بل هي خليط معقد من المشاعر والقوى الاقتصادية والتكتيكات اللي بتستخدمها المؤسسات الكبرى عشان تحافظ على تقدمها. وهنا بيجي دور نظرية وايكوف. هدفها الأساسي هو تمكين المستثمرين العاديين زي وزيك وزي أي شخص عادي من فهم القوى الحقيقية اللي بتحرك الأسواق. الفكرة مش إنك تتبع القطيع بشكل أعمى، ولا إنك تحاول تتحدى اللاعبين الكبار بشكل مباشر، بل إنك تتعلم
إزاي تتحرك جنبهم مش ضدهم. لكن السؤال اللي بيطرح نفسه، إزاي ده بيحصل؟ أول خطوة هي تجاوز التحليل السطحي. فبدل ما تركز بس على الأخبار اليومية وتقلبات الأسعار، النظرية بتعلمك إنك تحلل الأسباب العميقة اللي وراء حركة السوق. مين بيتحكم؟ ليه الاتجاه بيتغير؟ وإيه الهدف؟ لما تبدأ تفكر بالطريقة دي بتبني فهم أعمق يساعدك تستبق الأحداث بدل ما تلحقها. الميزة الأكبر هي زيادة فرص تحقيق مكاسب مستدامة على المدى الطويل. انت مش مجرد مضارب بتدور على مكسب سريع، انت بتبني استراتيجية ذكية بتحمي استثمارك على المدى البعيد، وده معناه تقليل المخاطر وتعزيز العوائد المالية. النظرة طويلة المدى بتحولك من مجرد متابع للأحداث إلى لاعب رئيسي في السوق. فهم السوق مش أمر مستحيل، لكنه محتاج منك بعض الالتزام والرغبة في التعلم. وفي النهاية كل خطوة صغيرة بتاخدها لفهم السوق بشكل أعمق هتبني لك أساس قوي لمستقبلك المالي، مش بس عشان تزيد مكاسبك، لكن علشان تحقق استثمار آمن ومستدام. اللاعبين الكبار في السوق مش دايما الأقوى، بس دايما الأذكى. فخليك أذكى، خليك مستعد.